صينية دوائر البطاطا بحشوة الدجاج والخضار، وصفة مميزة بالشكل وبالطعم. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي بدنا نسلق 7 حبات بطاطا سلقة كاملة. بهيدا الوقت بدنا نحضر حشوة الدجاج. بمقلاية مندوب شوية زبدة ومنضيف عليها من 4 ل5 حصوص توم مهروس. منقلب التوم حتى يتقلى وياخد لون ذهبي، ومنضيف عليه 1 كيلوغرام صدور دجاج مقطعتهم مكعبات. بحطلن أنا خل أبيض، زيت زيتون ورشة فلفل أسود، فبتشلنا أي ريحة غير مرغوبة. منقلبن على نار قوية حتى يصير لونن أبيض، ومن بعدها منضيف عليهم فليفلة خضرا مقطعة صغير، بالإضافة لنصف كوب من الذرة مصفى من المي، وفيكن ذرة أكتر إذا عبالكن، وفليفلة حمرا مقطعة صغير كمان. منحط عليهم ملعقة ونص صغار من الأوريغانو، بالإضافة لملعقة صغيرة من الثوم البودرة وملعقة صغيرة بصل بودرة، نصف ملعقة صغيرة كمون، ونصف ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو، ملعقة كبيرة معجون طماطم. ومنحط ملح حسب الرغبة، ومنخلط المكونات كلياتها مع بعضها. منغطي على المقلاية لمدة 10 دقايق على نار متوسطة حتى تدبل الخضار عنا شوي. هيك صارت الحشوة جاهزة، ما فيها سوائل زايدة. هلا منحطها على جنب. البطاطا انسلقت بالكامل وصارت الشوكة عم تفوت فيها برياحة. منصفيها من المي، منقشرها، وقبل ما نهرسها منقطعها شوي حتى يسهل علينا الهرس أكتر. منملح البطاطا حسب الرغبة، ومنضيف عليهم كمان ملعقة كبيرة من الزبدة. وهلا بدنا نهرس البطاطا بالكامل حتى ما يكون عنا أي شقف كبيرة. بعد ما تنهرس منضيف عليها 3 قطع من جبنة المثلثات، فيكن تستغنوا عنها إذا بدكن. ومنكمل هرس شوي حتى تمتزج الجبنة مع المكونات. هلا منضيف عليهم 3 ملاعق كبار من الكعك المطحون أو البقسماط، ملعقة صغيرة من الأوريغانو، نصف ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو، ونصف ملعقة صغيرة كمون، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، وآخر شي ربع كوب حليب سائل، بالإضافة لنصف باقة من البقدونس المفروم. منخلط المكونات مع بعضها منيح حتى تمتزج بالكامل. نمسح صينية الفرن بشوية زيت نباتي، ومنبلش نشكل البطاطا بشكل دوائر مفرغة بالنص، ونحن مسحين ايدينا بشوية زيت نباتي حتى ما تلتصق عجينة البطاطا على ايدينا. منصفن جنب بعضن بالصينية بهيدا الشكل، منحاول ما نترك فراغات كبيرة. منبلش نحط حشوة الدجاج جواتن. قطعوا صدور الدجاج لحجم وسط مثل ما أنا عاملة هون، حتى فيكن أصغر بس ما يكون أكبر حتى يطلع شكلهم حلو وما يطلعوا قطع كبيرة وياخدوا محل وما يطلعوا متناسقين مع الخضر. هحطلن صلصة بندورة حتى ما ينشفوا بالفرن، ملعقة كبيرة معجون طماطم مع ملعقة صغيرة أوريغانو، و3/4 كوب مي سخنة. ضيفوها بالتدريج، ما تضيفوها دفعة واحدة بركي ما حتشتوها كلياتها. بدنا يكون قوامها سائل لأنه هي بعدين حتشتت بالفرن. منحط جبنة موتزاريلا فوق كل قطعة، فيكن تستخدموا أي نوع جبنة انتو بدكن إياه. على الفرن درجة حرارة 200، النار من الأسفل بالرف الوسط لمدة 20 دقيقة، ومن بعدها منضوي من فوق ومنحمر. وهيك صارت أكلتنا جاهزة. شايفين ما شاء الله، أكلة بتعمل كمية منيحة وبتأدي لكل أفراد العيلة. شكلها حلو بالتقديم وطعمتها كتير لذيذة. صوص البندورة اللي حطيناها من تحت شايفين كثفت وتشربتها البطاطا، فما خلت البطاطا عنا تكون ناشفة، كتير بتعطينا كمان نكهة لذيذة. هيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. بتمنى منكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. إن شاء الله تكون عجبتكم. صحتين وهنا.